سلام، صباح الخير، نهاركم مبارك. اليوم شريت الفول، بصح ما غاديش نفيضه، غادي نديره كيما نقولوا حنا كيما طيب الفلفله تشخشوخه، حنا في الغرب نطيبوه هكا. الحاجة الاولى اللي نديروها هي نقطعوه، نقوه زين ونقطعوه هكا ونفوروه ونديروه ب la sauce tomate والثوم والحار. راك نتابع جميع الخطوات. بعد ما نكيناه وغسلته زين بالماء، نديروه في القدر هكا يفور، نديرو معاه الثوم باش الثوم كاع فانيك هو كاع يذوب ونفتوه فيه خير من رابو. هو يبغي الثوم بزاف والحار طبعا. كي يفور bien نديرو له une sauce ونطيبوه. ها هو بعد ما فار طاب، ها هو مليح يبان يطيب. ديروا الحبة هكا تبان طايبه. درنا طاجين، درت فيها ربيت فيه شوية ثوم، مع اني راني دايرة شفتوني في وسط الفول الثوم. وندورو هنايا la sauce tomate، ها هي ربيت la sauce، عفوا ربيت الطوماطيس، ندوروها وندورو معاها الملح الكمون والفلفل. هذه هي، ها هو يجي شباب وطبق اقتصادي وتقليدي. نحاولوا نديرو toujours les plats les plus simples في متناول الجميع مع هذا الغلاء اللي راه، وفانيك جايين صحيين وتقليديين وشابين. نتمنى تسيوه، وفضلا وليس امرا ساعدوني في القناة باه تطلع شوية، وشكرا والى الملتقى، وشهيدكم في الجنة ان شاء الله. سمحوا لي حاجة ما قلتها لكمش، هما كي ترموا مع la sauce وتخلطوا، تخلوا même pas 5 دقائق قد لي تدخل الطياب وتدخل la sauce و ça y est، هو déjà راه طايب في التفوار. شكرا.